تحية طيبة مني لكم مرة أخرى وكتاب جديد. هذه المرة أقدم لكم كتاب موضوعه شائك، تحديدا هو أبغض الحلال. لا توجد كتب في الشرق تناولت هذا الموضوع بصورة حيادية وآثاره السلبية على المجتمعات بطريقة روائية إلا القليل. اسم الكتاب هذه المرة الزوجة الصامتة. تبدأ بقصة حب أيضا كمعظم الطلاقات، وزواج بدون إنجاب. يستمر الرجل بوضع برقيات رومانسية للزوجة في الدولاب على صحن الفطور وفي كل مكان، فتسعد الزوجة. إنهم في بداية الأربعينات، الرجل مقاول والزوجة طبيبة نفسية لها زبائنها. نكتشف بهدوء مع الكاتبة إن الزوج له علاقات متعددة، أولها السكرتيرة وثانيها ناتاشا. وهنا المفاجأة، مراهقة تعدت سن البلوغ، ابنة صديق طفولة له. يفقد الأب صوابه حين تخبره ابنته إنها بانتظار طفل من صديقه، وإنها تخطط للزواج معه ويحاول منعها. ولكن ومن طرف آخر يخبر الزوج تود الزوجة جودي إنه ينتظر طفل من المراهقة. تتذكرها هي بصعوبة ضفائرها وهي طفلة صغيرة. ولكن ما الفرق بين هذه الرواية والروايات الأخرى؟ ما الذي يجعلها مختلفة؟ إنه رد فعل الزوجة، إذ تأخذ الموضوع بهدوء، فهي تعالج مريضاتها اللواتي يهجرونهم أزواجهم من أجل أخرى أصغر دوما، فهي تنصح الأخريات، ولكن هذه المرة هي صاحبة المشكلة. هناك الشرخ في داخلها حدث، تلتزم الهدوء إلى أن يحدث الأسوأ. يطالبها زوجها ببيتها الذي هو استقرارها، فالبيت كل قطعة فيه لها ذكرى معه، فتنهار قوقعة الأمان في عالمها. وعندها تختار المعالجة مع طبيب نفسي آخر زميل لها، وهذه الطريقة معترف بها، إذ أن الطبيب النفسي يحتاج لآخر. في الجلسات نقرأ الحوار بينهم متتالي وجميل، فهو خالي من التوتر لأنهم أطباء محترفين مع بعض. وفي أحد الجلسات نكاد نسمع صوت دوي إطلاق سر من الطفولة لهوله، فتختار الكاتبة أن تعلنها بطلتها بهدوء وبدون دموع، وتتركنا مذهولين. تبدأ الكاتبة بتوزيع الفصول على الزوجان بكتابة فصول عناوينها هي، والفصل الآخر اسمه هو بالتتابع، إذ تفكر الطبيبة هكذا بينها وبين نفسها عن لسانها. أي أكثر شيء يزعجني هو التخلخل الروتين اليومي، لأن عبء الواجبات اليومية كان يقع عليه. وتفكر أيضا هكذا في صفحة أخرى: عندما يخبرني بما ينبغي أن أفعله أشعر بالأمان، إذ يعجبني ملاذ التبعية. وفي فصل آخر عندما يزورها تود في بيتهما بعد أن انتقل للعيش مع ابنه القادم، يفكر هكذا ويقول: بدأ بشكل صارخ إن الشيء ما تغير بيننا. فهما مجاملان جدا ويتحدثان بتكلف ويراقبان المسافة بينهما كما لو كانا غريبان. ولكن هذا ليس كل شيء،
إنها الثلث الأول من الرواية. يقول المتكلم: رائع ما أنجزته الكاتبة. هذا الموضوع الذي ممكن أن يثير الغضب، الخذلان والخيانة، رغبة تود في الحصول على الطفل الأخ كان ممكن حرفيا أن تتحول الرواية إلى مناحة كما يحدث في الأفلام المسلسلات المصرية وتزعجنا حينها. ولكن قرأنا في هذه الرواية أفكار حضارية سريعة عن طريق وصف تصرفاتها عمليا وبدون دموع وشكوى من الدهر، وهذا هو الفرق الكبير المميز هنا. تتوالى الأحداث، لا نملك أن نترك الكتاب من يدنا طويلا، ولن أقص لكم أكثر من هذا مثل كل مرة لتكتشفوا بأنفسكم الأحداث الغير متوقعة، إذ لا مخطئ هنا. الكل يريد أن يعيش حياته حسب ما يحلو له وبتحضر، وهنا الفرق، حيث هي ليست معتمدة على زوجها ماديا، ولكنه يحمل العبء عنها لحياة مرفهة فقط، فهي باستطاعتها أن تعيل نفسها ولها حياة اجتماعية خاصة واهتمامات أخرى. ولكنه التقدم في العمر والإحساس الموجع بالخيانة وكسران القلب الذي يوجعها الآن. معالجة أحداث الرواية جديدة ولا تنتمي إلى نوعية البكائيات منها. أنصحكم بقراءتها لو اخترتم ذلك. نوع الرواية هو الإثارة النفسية، وهناك psychological thriller، وهناك العديد من الروايات من هذا النوع في زمننا الحالي بأقلام غربية، والجدير بالذكر أن أغلبها كتبها عن نساء وحيدات مصابات بالإدمان أو رهاب الخروج من المسكن أو مصابين بمراقبة الجيران. ولكن ليس هذه الرواية بالذات كما سترون لو قرأتموها، أي إنها نوع آخر من الكتب العربية حول نفس الموضوع. كتاب العذاب فوق شفاه تبتسم، الذي تحول إلى فيلم بنفس العنوان لكاتب المرأة العربي الأكبر إحسان عبد القدوس، الذي سبق عصره وكتبه تقرأ إلى حد الآن. الكاتبة هنا هي سوزان هاريسون من تورونتو، كندا. توفيت مع الأسف قبل طبع الرواية لتكون روايتها الأولى والأخيرة، ونشرت بعدها وحققت النجاح الغير متوقع. المترجم هو مروان سعد من دمشق، سوريا. ترجم العديد من الروايات البوليسية للنرويجي جو نسبو، والإيسلندي المعروف جدا في الشرق أرلاندور أندريانسون. ترجمته بالطبع جيدة، ولكنه استعمل كلمات وجمل في بداية الكتاب ثقيلة وليست سلسة ولا متداولة كثيرا، ولكنه قرب النهاية خفف من الضغط على القارئ، حيث أصبحت القراءة أسهل وأمتع. وقت ممتع مع الكتاب عسى أن يضيف لكم شيء ما ويضيف إلى مكتبتكم الجديد. نلتقي مرة أخرى مع كتاب آخر قرأته لي ولكم، ولا تنسوا الاشتراك والإعجاب إن أعجبكم ما سمعتوا. شكرا لوقتكم، تحياتي وإلى اللقاء.